نقصي اختي داكشي اللي حداك، نقصي داكشي اللي حداك. انا غنمشي. الراجل يكون عنده ما بين 35 حتى 50. 50 بزاف وقيله. المهم غير يعني راجل كيفاش les criminels ديالو، les critères. Les critères criminels. Ah oui لا قتال. بغيتو يكون كبير، ماشي بزاف كاع. انا فيا مترو 76، لا 66. اويلي 66. بغيت يكون الطول ديالي كبير شويه، يكون خدام. طلعي يا اختي، طلعي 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 يا اختي. ولا. طلعي. ولا شتي. طلعي طلعي. انا زيدي. شبهت راسي. المهم يكون خدام، يكون واخا عنده الولاد معليش. اييه. صافي. معايا. لا، المرة الاولى. اسميتك؟ بيت النجوى. نجوى، شحال في عمرك؟ 37. نجوى 37 عام. اييه. فين ساكنة؟ فرنسا. فرنسا. حيدي يدك من فمك نجوى ونهضري معايا. 37 عام فرنسا، اش كديري في حياتك؟ خدامه في l'assurance. خدامه في l'assurance. وانت منين في المغرب؟ مكناسيه، شلحه. مكناسيه، شلحه. اييه. ولا مكناسه شلوح؟ لا، حتى مكناس. المهم دارنا في مكناس. هكاك. فايته مزوجه؟ مجوجه. مطلقه؟ اييه. شحال مرة تزوجتي؟ عا مرة؟ غير مرة. هكاك. ما عندك حتى شي بليه؟ حتى شي بليه، الحمد لله. كاروش، شيشة؟ لا، ديال الحساسية انا، ما فيهاش داكشي. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي الحمد لله. مزيان. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به خصو ضروري يكون في اوروبا ولا ما عندكش مشكل؟ اوروبا. شحال خصو يكون في عمره؟ نقصي اختي داكشي اللي حداك، نقصي داكشي اللي حداك. انا غنمشي. الراجل يكون عنده ما بين 35 حتى 50. 50 بزاف وقيله. ها؟ وقيله 50 بزاف. شحال؟ قولي لي ما بين وبين. ما بين 35 حتى الوقيله 47. ما بين 35 عام حتى 47 عام. وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد ولد الناس؟ عندي العربية ديالي معوجة، ما فهمتش داك الهضرة اللي قلتي لي. شنو هي المواصفات اللي باغا فيه؟ شنو هي عاوتاني هاد المواصفات؟ يعني كيفاش بغيتيه؟ وجهه كيدير؟ كيف ما كان، المهم غير يعني راجل كيفاش les criminels ديالو، les critères. Les critères criminels. ويلي لا قتال. بغيتو يكون كبير، ماشي بزاف كاع. انا فيا مترو 76، لا 66. اويلي 66. بغيت يكون الطول ديالي كبير شوية، يكون خدام. طلعي يا اختي، طلعي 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 يا اختي. ولا. طلعي. ولا شتي. طلعي طلعي. انا زيدي. شبهت راسي. المهم يكون خدام، يكون واخا عنده الولاد معليش. اييه. صافي. الزين ماشي شي حاجة. العمر شحال قلتي؟ ما بين 35 حتى ل 47. حتى 47. واخا. هاكا. واخا 50 معليش، المهم 50. 50؟ تاخدي 50؟ مالو، انا عندي 37. 37 هاكاك، يعني مزيانه مزيانه. واخا بلاتي نشوفوا هاد السيد مهتم. السيد قالك السيدي مهتم. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه، كي داير بخير؟ خويا راك مهتم؟ مهتم بالانسه هذه، ولكن عندي شي حاجة فقط، انها تقبل جزائري. لا. ماشي مشكل، الله يجيب لها خير ان شاء الله. وانا سي هبط الفقيه. اخويا، هبط هبط اخويا، راه هبط هبط اخويا. واخا اخويا نعاون نطلعك اخويا، نعاون نطلعك. مرحبا. واخا، قلتي العمر ما بين 35 حتى ل 50. 37. 35 حتى ل 50. 35 عام حتى ل 50 عام، هاكاك. الياس، شكرا خويا الياس، الله يحفظك، الله يكبر بك. 35 عام حتى ل 50 عام، شكون اللي عنده ما بين 35 عام حتى ل 50 عام ومهتم بنجوى؟ انت ياك؟ ايه، نجوى. مهتم بنجوى. يلا، شكون اللي عنده 35 عام، ما بين 35 50 عام، حتى ل 50 عام، يكون في اوروبا؟ اطلع الظريف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وانت في المغرب؟ كيف؟ بخير، كلشي مزيان. انت في المغرب؟ هي انا في المغرب ولكن تنمشي لفرنسا ندير congé. ومني تمشي ليها وتصيفط ليا SMS كنمشي لفرنسا. السيدة باغاك تكون جالس مقيم، بقى نخربقوا في الهضرة بزاف. السيدة ولا كاع. باغا لا، الا كان في المغرب معليش، ولكن ما يبغيش يجي يعيش معايا في اوروبا، صافي. ايوا هي ما هي، وانت فين غتعيشي؟ غنمشي نعيش معاه في المغرب. انت دابا تقدري تعيشي في المغرب؟ ايه، الحلم ديالي نعيش في بلادي. السلام عليكم. Oui. عليكم السلام ورحمة الله. الو، هذا راه قد باه هذا. أيما. واش انت ما كتشوفش ولا حول؟ وانت الظريف هذا راه غيسطيني انا. واش ما كتشوفش؟ السيد قد باه. هذا ريفي واقيلا. اه، ريفي هذا اخر 100%. السلام عليكم. حنا بغينا شي ولد الناس ما بين 35 عام و 50 عام، النجوى، يكون هنا في اوروبا. شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها هنا يكتب لي نطلعو. اللي مهتم بنجوى، شي واحد ما بين 35 عام و 50 عام، مهتم من باريس، تفضل. حتى كيطلعوا يهبطوا، تقول فيهم السحور، تقول مسحورين. انا فيا شي جن كيبغيني وقيله. ما فهمتش انا، الجن ما لقى ما يبغي. السلام عليكم. السلام عليكم. بخير بخير. خويا، دير الكاميرا ديالك. اصبر علي واحد 10 دقائق. هبط، الله ينعل طاسيلة باباك الكلب يا ولد الجيعانه. 10. بارك لك 10 دقائق يا الخانزه، غتدخل تماركي ليا في كاس افريقيا، حمار الاخر. السيدة راه باغية شي واحد ما بين 35 سنة و50 سنه. السلام عليكم، دير اخا وجهك. السلام عليكم. انقص اخويا داكشي، انقص اصاحبي الغوات. دير الو. الكاميرا، دير الكاميرا ديالك، راك في الطوموبيل. تا هذا مالو ما كيدويش؟ الو. السلام عليكم. سي فقاه، كي داير؟ كتسمعني؟ Ça va خويا، كلشي مزيان. هو عاود زاد فيها. واش كتسمعني؟ واش ما كيسمعنيش هذا؟ ما كيسمعنيش هذا. دابا كنسمعك. حيد البلوتوث، حيد اخويا البلوتوث. اوف، قتلوني. قتلوك انت، يلاه طلعتي دابا وقتلوك. قتلوني بالضحك. اه، فين مشيتي؟ اويلي، العريس هرب. الو. كي داير خويا، كلشي مزيان. حيد اخويا الصمت، الله يرحم والديك، حيد الصمت. لا لا، ماشي صمتة، راه sacoche. Sacoche. اه، حيدوا حيدوا صحاب التيك توك الصمت، حيدوا. قول لي اخويا، استماك الله. سميتي نادر. نادر، فين ساكن؟ ساكن في باغي. باريس. اه. فايت مزوج؟ عايش مزوج، père d'un enfant. وليد. اييه. تبارك الله، الله يصلحوا لك. ساكن معاك ولا مع امه؟ لا. ما شاء الله، مزيان. وانت في اش كدير في حياتك؟ انا je suis chef d'entreprise، عندي مزيان. شركة ديالي، كندير les panneaux solaires. مزيان مزيان. البلية ما مبليش؟ لا. الصلاه، تصلي شوية ولا؟ Obligé. مزيان، عماد مزيان. الدين. الحمد لله. الاصل منين اخويا؟ مغربي. لا، الاصل بالضبط، عرفناك مغربي، منين بالضبط؟ كازا. كازا، تحية ناس كازا. واخا، تفضل هضر مع السيده. السلام عليكم. عليكم السلام. منين انتيا؟ انا ساكنة في تولوز، لتحت فرنسا. تولوز، d'accord. Ouais, je connais. كنت كنمشي بزاف بياغيت. شحال عمرك؟ 37. تبارك الله، قدي قدك، le même âge. ما مبلياش؟ لا، الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم. شحال عنده ولدك؟ عنده 10 ans دابا. OK. Mais il habite à Marseille. وفوقاش كتشوفو؟ كنشوفو pendant les fêtes, les vacances تاع décembre, les vacances les scolaires. fesses، اعوذ بالله. زعما فاش كتكون العطلة الفقيه فينا نشوفو وقت القرايه. كيفاش les fesses؟ لا. les لا. fêtes, les fêtes. ها؟ Les fêtes, les fêtes. شنو هاد les fêtes؟ هما الاعياد والعطل. بصح كتقول les fêtes؟ Les fêtes. والله خويا ما كتعرف، نقول هذا اش كيقول هذا، les fesses اش كيقول هذا، اعوذ بالله. حشومه. والله اخويا ما فهمت. تقول les fêtes، الاعياد عندكم نتوما في فرنسا. Ouais. هكاك، واخا، قولي شنو الشروط ديالك اخويا؟ وتكون بنت الناس، تكون عارفه بينها وبين الله، والنية النية هي كل شيء. النية هي كل شيء. اها، ايوا حنا درنا النية وما ديناش كاس افريقيا. كانوا اسباب. انا في المغرب كنت كنتفرج في الماتش في المغرب. اه، مشيتي؟ اه. اشنو هما الاسباب؟ انت كنتي تما؟ وبزاف ديال الاسباب. مثلا قول لي انت واحد كمشاهد ومتفرج. مثلا ال développement اللي وصل ليه المغرب ما باغينوش بزاف ديال الناس، و c'est normal غيديروا لك العصا في الرويضه باش ما تنجحش الدوره، باش ما تكونش تا هو numéro 1 في l'Afrique. كاينه كاينه. من الاعلام ديال الطاليان ولا كيقول لك Athlétique، راك شتي كلشي على عينك، درتي quart de finale في la Coupe du monde, ça veut dire راك tu es compétent وعندك tous les atouts pour l'avoir, la coupe, surtout devant public ديالك وهذيك l'image اللي عطاو المغاربة على البلاد et tout. الحمد لله، راه بلاد منين غادا في ال développement راه الجيران هما الاولين ما يحملوهاش. غيبدا الحرب اليوم. المغرب طرا ليه بحال شي ود دربهم، شي واحد كتكون بديتي من ال zéro وصلتي وباقي كترجع لدربكم، راه ما غيحملوكش. بصح. مصيبة كحلة. واخا خويا، قول لي انت بالنسبة لك، المراة تبغيها تخدم ولا تجلس في الدار؟ وتجلس في الدار ما كاين محسن، mais باش عاوتاني le côté psychique ديالها، باش تبقى تلاقى مع الناس وباش échanger وهذاك الشيء. ويلي. شي ça dépend d'elle. الا بغات تجلس في الدار راه خصها هي normalement خصها تجلس في الدار. كيفاش يا ويلي انت؟ تلاقى مع الناس، شكون هاد الناس اللي غنتلاقى معاهم؟ اللي خصنا المرأة خدامين تبقى في معاها. الدار. اللي خدامين معاها، صحاباتها. كاينه la famille، كاين الصحابات. بس. تمشي ديري sport. C'est ça ce que je voulais dire. ولكن الخدمه، انا خصني واحد الراجل اللي يقول لي ما تخدميش، بقاي في الدار. ما عندي ما ندير بالخدمه، الخدمة مشاكل، كيجيبوا المشاكل ما بين الرجل والمراه. Ça c'est sûr. ودابا هو عطاك الاختيار، عطاك الاختيار، اما هو ما بغاش يكون ذاك الراجل اللي متزمت، اللي متشدد مع المراة، فهمتي؟ وعطاك الاختيار وقال لك بغيتي تخدمي خدمة محترمه. هو راه واحد القضية خصك تعرفوها، راه المراة اللي فيها الخير راه سواء خدمات ولا جلست في الدار راه غيبقى فيها الخير. Ça c'est. اما اللي فيها الشر، اللي فيها الشر وغداره من الداخل، راه واخا تجلسها في الدار راه انت تخرج من ويدير الشرجم. المصائب وراك، غدير المصائب وراك، اما تخرج ما والو. دابا التليفون يوصلها هي في Ah oui, ça. هي تحت السوالم وكاين وراه وجهها كاين في الدوحه، فهمتي؟ باش نكونوا واضحين. Ça c'est sûr. كل شيء مبني على الثقة من النهار الاول. كذب عليك كذاب. الثقة والنية. والمعقول، ما تخافش والله، باش نكونوا واضحين. Ça c'est sûr, c'est moi. هذا هو اللي كاين. اش بان لك انت يا اختي؟ شنو الشروط ديالك؟ شحال كيدير في الطول؟ كندير مترو 85. 90 تبارك كيلو في الله. البوا. كتريني شويه؟ كنتريني، كنت champion kick-boxing. تبارك الله. هذا لا غلطتي نفخ لامك وجهك. لا، معاد في راسها ما خدامش داكشي خويا. كيمشي للحبس. ها هي قالت لك اش كاين، شتي النية المعلم. لا لا، باينة بنت الناس هي، باينه، elle a l'air gentille. فرنسا تما ما كاينش، فرنسا صعيبة شويه. ولدك ما تقدرش تضربو، عاد المراة ينوضوا لك كلهم، المراوات. فرنسا. الالوان، كل شيء المعلم. اودي شوف، ما لك لا فرنسا ولا هادي، حنا مسلمين. وهي قالت لك كنعرف. باغا تقدر تمشي تعيش في المغرب كاع. وعلاش لا؟ ما كاين ما احسن. معنا ما نديرو في هاد البلاد ماشي ديالنا. علاش لا؟ الا كانت الامكانيات وكان الانسان عنده واحد اللهم لك لا الحمد اخويا صوت معاد. يعيش. انا كنعيش la plupart du temps ما بين المغرب وفرنسا، حيت عندي في المغرب centre d'appel وفي فرنسا عندي la société ديال les énergies، donc كنجلس فرنسا، ما كنجلسش اصلا بزاف. مزيان مزيان، وانسان يتفاهم وربي يسهل عليكم، علاش؟ امين. وداك الشيء كيرجع لها دابا هي. اش بان لك اختي؟ ايوا صغارتو، ما عندي ما نقول. هو المهم ديري لي abonner، تابوني مع اختي، تابونا مع اخويا، دير لها abonner وتواصلوا، انسان ما عرفتش يتفاهم. أخويا معاد. تعرف العقليه، تعرف ما العقلية عرفتش ديالها. كيفاش معاد، parce que c'est la première fois. وراك على واحد الزائد حدا سميتها، وزائد زائد صغير. زائد. À côté de mon prénom, il y a un plus. واحد ال plus حدا سميتها. Ouais, je vois, ouais, c'est bon. Tu vois? Ouais. Moi اما اول مرة كنطلع معك اخويا معاد، انا je te suis من مرحبا، يامات كنتي مرحبا. كدير تجويد قران. شرف ليا اخويا، شرف ليا. الله يحفظك سيدي معاد. الله يحفظك، تحياتي. يلا اختي، تحياتي لك. شكرا بزاف. Plaisir. السلام عليكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم، شكرا، سلامه، سلامه.